سلام صحاباتي، كي راكم دايرين غاية؟ ان شاء الله la vidéo تاع نهار اليوم يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم مبسس المقله. هي صراحة نوضني خويا على خاطره يبغي يموت عليه، قلت نشاركه معكم وعلاش لا. المهم كما راكم تشوفوا انا درت تاع المقله. نبدو بسم الله على بركة الله. عندي الكاس هذا اللي راح نعبر به. انا دائما نخدم بالسميد متوسط تاع ال moulin، نخدم به المبسس ونخدم به المقروط. انا عبرت بالكاس هذا، عبرت ثلاث عبار تاع سميد، والرابع كما راكم تشوفوا نخلي قد زوج مغارف تاع فرينه. الكاس الرابع ما تعمروش، زيدوا زوج تاع فرينه كما راكم تشوفوا، ونزيد عليه رشه تاع القرفه اللي راح تنكه لي المبسس. انا نبغي القرفه بزاف في المبسس، ونزيد رشه تاع الملح. راكم عارفين السميد يبغي الملح. مغرف تاع سكر ومغرف تاع عسيله. العسل هذا اللي راح يحمر لي المبسس تاعي. انا اختيارية، تبغي ما ديريش العسل ما ديريش، ديري غير السكر. ونخلطهم كاع مع بعضهم. déjà انا راني السمن تاعي راني مذوباته وخليته يبرد. نكيلو بنفس الكيل اللي كيلت به السميد. هنا عندي نص كاس تاع سمن والنص الاخر نعمره زيت. هنا انا نخدم بالسمن، تبغي ديري دهان ديري دهان، تبغي ما ديريش كاع دهان ديري غير زيت، لك الاختيار. بصح بالسمن يجي بزاف بنين ويجي طري، زعما ما نحكي لكمش. نبسس كاع بالكف تاع يدي، نبسس مليح السميد حتى يدخل هذاك السمن والزيت غاية في السميد. ونجيب انا عندي هنا المازهر، درت ربع تاع مازهر والنص الاخر عمرته ماء، ونبدا نرش ونلم غير بصباعي، ما نعجناش، نلم غير بصباعي ونبدا نرش غير بشوية بشوية الماء حتى تلم لي كاع العجينة. هنايا راني نشوف فيها مازال خاصني الماء، نزيد باقي لي شوية في الكاس نزيد نكمله. وهنايا كملت كاع الكاس تاع الماء اللي عمرته ولم العجينة تاعي. هنا اذا تشوفي السميد تاعك ما يتلمش معاك ويبدا يتفتت زيدي له الماء. كما تعرفوا السميد يبغي الماء. شوفوا القوام تاعه. نقلع العجينة تاعي ونديرها في plan de travail باش نبدا نخدم فيها. وهنا تقدري ديري sachet من تحت باش تساعدك في الخدمة وتسهلها عليك. ونبدا نقرص في العجنه تاعي كما راكم تشوفوا. كما جدتي الله يرحمها ان شاء الله يا ربي تقول لك قرصي قرصي العجنه وما تخافيش منها، انت تغلبيها ماشي هي تغلبك. المهم نقرصها هنا. اذا بغيتي بالورق ديري بالورق باش تسهل عليك الخدمة. انا غير بيدي حتى نساويها كاع مليح باش تجيني الحبة تاعي مليحة وما تجيش مشقة. وهنايا كي نكمل كاع التكراس نجيب ال moule اللي راح نطبع به. انا عندي تاع القلب. هنا حبيبتي لك الاختيار، تبغيه مدور تبغيه carré كيما تبغي. انا يعجبني تاع القلب الشكل تاعه يجي شباب ويجي présentable، ماشي كيما تاع بكري هذاك ال carré، وكيما تبغي نتيا. هنا نكمل كاع الحبات تاوعي. هنا كيما قلت لك الحبة لازم تكون ما غليظة بزاف ما رقيقه بزاف، كي ترقيها بزاف تجيك يابسة. ديريها شوية متوسطه باش تجيك ملحمة، وكي تعسليها داك العسل يتشربها. ونكمل كاع الحبات تاوعي. انا هنا راني المقله ندير فيها الزيت، درت على النار متوسطه، ما تزيدوش النار بزاف باش ما يحماش الزيت غاية، وما ماشي نار قليله باش المبسس تاعك يطيب مليح من الداخل وما يجيش معجن. كي تزيدي له النار بزاف غير يطيب لك غير من الفوق ويقعد من الداخل خضر. هذه هي. شوفوا la forme تاع القلب هذه اللي درتها قعدت كيما هو، السميده راني مشربتها غاية. هنا هادو les chutes اللي قعدوا لي نعاود نكملهم ونطبعهم. كيما قلت لكم السميد كي تكوني مشرباتها مليح وعاطيتها الماء تقعد لك كيما هي، ماشي ديري هنا شوف من بعد كي تبقاي تزيدي في الماء. هنا نكمل كاع الحبات تاوعي. شوفوا لي هذوك القلوبه كي شابين راهم يزخفوا. هنا هاد القلب ديري غير اللي تبغيه، كي تكوني تبغيهم ديري لهم هذا تاع القلب. المهم نكمل كاع الحبات تاوعي، نبدا نقلي فيه، نعطي حقه في القليان. هنايا راني كما قلت لكم نقصوا على نار متوسطه، ماشي ناقصه وماشي زايدة. هنايا كاين اللي كي تحط الحبة تاعها في المقله تتفتت. شوفوا هذا قاعد كيما هو، لازم السميد تاعك تعطي حقه في الماء. كي تشربي السميد غاية والله هي الحبة تاعك ما تتفتت، بصح كي ما تشربيهاش مليح كي تحطيها تتفركت. هنا شوفوا لي هذيك التحميره الشابة، انا بغيت هاد التحميره. تبغي تزيدي في تحمري زيدي حمرة كي اللي تبغي احمر. وهنايا كي نكملها كاع نقلعه. كما قلت لكم صحاباتي ما تنسونيش ب les likes ب les j'aime ب les commentaires حلوين شابين كيما نتوما، وما تنسوش الدعم، ما تنسوش باش تدعموني وتوصلوا الوصفات تاوعي لاخواتاتكم صحاباتكم. وهنايا كي كملت كاع الحبات تاوعي نعسلهم. انا déjà العسل تاعي راه دافي والمبسس تاعي راه حامي، نعسلهم باش يتشرب مبسس مليح، ونتلاقوا في التقديم. شوفوا لي هنايا كيفاش خرج وكيفاش تشرب. الحبة تاكليها ما تشبعيش منها، ما يجيك يقهم، ما يدير لك الجاير ما والو، يجيك شباب. شوفوا الشكل تاعه كي خرج شباب. وتحطيه وتعرضي كتافك، زعما تحطيه وانتي فرحانة. المهم حبيباتي دوك نحل معاكم حبه، شوفوا كيفاش جا، يجي طري، يجي هشيش، يجي ما نحكي لكمش والله ما يتشبع، surtout اللي يبغوا المبسس. شوفوا كي جا طري ويجي هشيش كما قلت لكم، يجي يذوب في الفم، والله ما تشبعي من ماكلته. المهم حبيباتي انا راني حاطه معاكم مبسس تاع الطاجين. انا هنا راني خادماته وبغيت نوريكم برك غير نفس المقادير تاع المقلي تاع الزيت. بغيت نوري معاكم، اللي بغات الوصفة تخلي لي commentaire ونعاودها معاها. كاين اللي ما تبغيش مبسس على الزيت ديرة في الطاجين، ويجي حتى هو شباب، يجي طري، ويجي ما نحكي لكمش على البنه. نتلاقوا ان شاء الله في وصفه جديدة. تهلاو في رواحكم.